الرجل احنا في الحق احنا شوف بنا عندنا الفراجات وراح الماء والهيدروليك درنا وما بغاوش يوليو يمدوا لنا سيد الرئيس. انا بالله مدوا لكم اعطيني ال numéro نتاعك وراه ال dossier. عند الهيدروليك. اسمع اسمع حاج، اعطي شوف داير ال numéro نتاعك وانا نمد لك. شد. انا نمد لك. وزيد électricité ثم جابوا لي الغاز، جابوا لي الغاز وانا ما جابولناش électricité. الحاج، électricité كانوا دايرين المؤسسه هذه ما بغاش تخدم، قلعناها. قال لي راك الراجل. قال لي مؤسسة جديده. مبروك عليك. العقوبة، العقوبة الاخرى زيد الراجل، l'EPIPA هذه تاع الماء اللي في بلديه عين ياقوت من العيد ما شفناش قطرة تاع الماء. l'EPIPA البلدية تخدم يكسب يتكسروا كلش والخدامه تاعهم هما يسلكوا والماء ما كانش في بلديه عين ياقوت. ها هو ال maire هضر. نعم والله ما شفناه من العيد. مؤسسة تاع المياه، اسمع، مؤسسة تاع المياه عيط لها دير معاهم اجتماع، sinon نقلعها عليهم، sinon نقلعها عليهم. كانت البلدية راح تربي جاو هذا.